بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. نحن الآن في مدينة الخبر يوم الاثنين الموافق للسادس عشر من شهر شوال عام 1436. استأجرنا في شقق اسمها منازل 400 ريال من 2 ريال مطلة على البحر، ننصح به. ما في شك أن البحر خلق من خلق الله وفيه آيات عظيمة، والبحر ذكر في القرآن عدة مرات، والبحر نعمة من نعم الله، وقد يسلطه الله على بعض عباده فيكون جند من جنود الله. وإذا البحار سجرت، وكم من أناس عوقبوا بسبب الفيضانات. والكلام يطول، وخير الكلام ما قل ودل. السلام عليكم.